عزيزي المشاهد، ارحب فيك في برنامجنا في يوم خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رحب معاي عزيزي المشاهد في ضيفتنا مصممه المجوهرات ابرار الابراهيم. يا هلا فيك. اهلا فيك. ابرار كذا صار لك؟ من 2011 بلشنا المجوهرات. 2011 ما شاء الله. ابرار كلميني عن المجوهرات، شلون بدات الفكره وشلون انت كنتي ترسمين قبل ما تبدي المدرسه؟ من وانا صغيره ارسم وللحين محتفظه باغلب رسماتي من وانا صغيره. كبرت دشيت الجامعه تخصصت عماره تصميم. كنت هندسه وحولت عماره لان اكتشفت ان انا صوب التصميم اكثر من الاشياء التكنيكال والارقام. وبعدين بلشت يعني انا اوريدي كنت جت لي مريت بمراحل وايد. انا صممت ملابس، صممت جناب، صممت وايد اشياء. بعدين بالصدفه كنت ماخذه تركيه امي وقلت لها يعني استأذنتها ان اقدر انا اغير بتصميمها واسويها شيء حقي. تقول لي اختراعات اول شيء. فاخذت تركيه، فرست الاحجار اللي فيها واشتغلت فيها على اشياء اصغر انا اقدر استخدمها وبس. ما بديت تصميم مجوهرات. عقبها بفتره لقيت هنا تشجيع انه والله اللي انت لابستها حلو، زين ليش ما تبلشين تصممين حق الناس؟ اذا انت قاعد تصممين حق روحك شاركي الموهبه هذه مع الناس. وكنت خايفة بالأول لأن تدري المجوهرات يبيلها رأس مال، يبيلها شجاعة، يبيلها إن الناس يثقون فيك. البداية بعد التخرج ولا؟ بعد التخرج بعد ما خذيت فترة اشتغلت فيها برا الكويت، رجعت الكويت، اشتغلت بالكويت، وتوظفت بعدين بلشت. زين، انت شايفة شوية من تصميم العمارة للمجوهرات شوية؟ يمكن لأن أنت والناس كلهم متعودين أن المعمار يصمم بيوت، يصمم مدن. هو معمار. بس أنت دام إنك دشيت بأي مجال، سواء هو معماري، هو جرافيك، هو أي نوع تصميم، الجامعة اللي أنت فيها تعطيك السكيلز إنك تصمم. تحلل. جامعة الكويت قسم العمارة، أيامها كان قسم، الحين ما شاء الله صار كلية. الجامعة تعطيك أي قسم تصميم، أي مجال تصميم بالعالم. الجامعة ما تيجي تقول لك أنت صمم بيوت، ما تعطيك السكيل إنك تصمم بيت، لا، هي تبرمج مخك، تعطيك السكيلز إنك تواجه مشكلة، تحلل المشكلة، وتصمم لها حل. فأنت تقدر تصمم حل حق أي مشكلة تواجهك. مثلا المشكلة اللي أنا قاعد تواجهني، عندي أحجار أبي أسوي لهم خاتم. أنا شلون ألاقي حل حق هالمشكلة أو حق ما أبي حتى أسميها مشكلة، حق هالتاسك اللي أنا عندي إياه. فأنت كمصمم عندك السكيلز إنك تصمم أي شيء تبي، من بيت، من مدينة، لخاتم. أنتوا وايد بالكويت؟ مصممين مجوهرات. بلشنا كنا 4 تقريبا. كل واحدة فينا ستايلها وايد مختلف عن الثانية، مجالها بالتصميم وايد مختلف عن الثانية. وصدف يعني صدفت الفرصة إن تعرفنا على بعض. كنا 4 5 يمكن. أكيد بمعرض. لا، مو بمعرض، ما كنا نشارك بمعارض وايد، كنا يعني مبلشين صغار، كل واحدة فينا مبلشة بروحها. شلون التقيتوا؟ التقينا لأن اكتشفنا إن عندنا صداقات يعني متشاركة. رفيجتي طلعت أصلاً تعرفهم كلهم، فقالت تصدقين سبحان الله أنا أعرف كل مصممات المجوهرات اللي بالكويت موجودين الحين. ويعطيهم العافية أوكتيم، مجوهرات أوكتيم، سووا لنا إيفنت صغير إن كنا عن طريقهم صممنا، مو عن طريقهم، بمحلهم عرضنا مجموعة مجوهرات إحنا ال3 أو ال4 صممناهم حق الأعياد الوطنية بالكويت. فيمكن هذه كانت الفرصة اللي صدق قعدنا فترة طويلة مع بعض وتعرفنا على بعض، وكل واحدة قعدت ويا الثانية وشافت مجوهراتها وشافت ستايلها. غير كذي كنا يعني أنا شخصياً شلون تعرفت على أغلبهم، كنت أشارك بمعارض وهم من حبابتهم كانوا يقولوا لي معارض إحنا بعد نصمم، نبي نشوف شغلك، قاعد نتابعك، قاعد نشوف شغلك، شلون سويتي هذا، شلون سويتي كذي، شنو المشكلة اللي واجهتك. فكنا يعني صراحة افتخر إني مع هالمجموعة بلشت. الحمد لله. زين، عطاري شنو المعوقات إذا موسيقى؟ شنو المعوقات اللي تصادفكم؟ المواد يعني؟ المواد طبعاً، خاصة الأحجار. ما أدري بالكويت صعب تحصل المادة الخام اللي تبيها، من أحجار، من ألماس، من لولو. سوق الكويت بالذهب كان كبير، بس الدول اللي حوالينا كبرت وايد بهالمجال، فإحنا صغرنا أو ظلينا مثل ما إحنا.
بالإضافة إلى هالشيء يؤسفني إني أقول إن وايد من الناس الكبار الواصلين لهالمجال ما يعطونا اللي نبيه، ما يساعدونا باللي إحنا نبيه عشان ما نطلع. وهالشيء سواء بالسوق، سواء بالورشات، سواء إن يدشون معاك على نفس المجال. يعني هم أبصم لك بالمليون تابعين شغلنا كله، عارفين كل واحدة فينا وكل واحد فينا شنو قاعد يسوي بمجاله. أنا عندي ما شاء الله الحمد لله، أنا يعني في عندي ملاحظة. أنا شايف أشياء السريع كريال في نعومة عندك بالتاتش، شلون سويتيها؟ يعني قاعد تبرزين شخصيتك في وايد يعني في نعومة. وايد صريحة وأنا راح أبدأ في السؤال. النعومة بشغليت من شيئين أو ثلاث أسباب. السبب الأول ماديا، إن أنا بلشت من زيرو. I used my savings اللي كنت مدخلته من أيام الجامعة إن أبلش my business. فشيء طبيعي إن أنا داشة سوق جديد. للحين الورشة ما تعرفني، فما تقدر تعطيني سعر مناسب للتصنيع، فكانوا يعطوني السعر العادي للتصنيع. الذهب سعره وايد غالي يفرق. أنا أذكر وأنا صغيرة كنت أروح سعر الجرام بدينارين 750 3 دنانير ونص، وكنا يعني والله الجرام آخر 3 دنانير ونص. أتذكر من وأنا صغيرة كنت أروح بيدتي. الحين وصل الجرام 11 12 دينار. فقاعد أتكلم عن جمب بالبرايس. فدشيت سوق يحتاج راس مال، وأنا عندي راس مال على قدي، على أنا شنو. فبلشت قطع وايد صغيرة دلكت. حكم علي المادة، حكمت علي، والتيست حكم علي، لأن أنا ما ألبس إكسسوارات، ما أملك إكسسوارات، ما أشجع الإكسسوارات. وكنت من البداية حاطة ببالي أنا راح أشتغل ذهب، الماس، حاجات كريمة، ما راح أشتغل any other precious metal، ما راح أشتغل حتى فضة، ما راح أطلي ذهب. فاضطريت عشان أبرز روحي أسوي الأشياء اللي بوحدة تقدر تلبسهم يوميا، تقدر تلبسها مع الأشياء اللي أوريدي عندها إياها، بس تزيد عليهم تاتشات صغيرة، لمسات صغيرة. أبي شيء البنات اللي بعمري يقدرون يلبسونه، البنات اللي أصغر مني يقدرون يلبسونه. هي تقدر بهير سيفينجز تشتري حق روحها، ليش لا؟ خاصة بنات الجامعة. خاصة بنات الجامعة بالضبط. احنا يعني خلينا ندش شوية على التكنيك. وايد يسألون الريايل، يقولون أي أغلى الألماس ولا الذهب، أو شنو الفائدة الألماس ولا الذهب، وإذا رحت بعت الذهب كنا أحسن، ولا الناس يقولون الاثنينهم إذا استخدمتهم اثنينهم ما بنفع. أنت إيش رأيك؟ هو الألماس إذا استخدمته شوية تقل قيمته، يعتمد على طبعا جودة الألماس، حجم الحجر. الأحجار الكبيرة ما بطيح قيمتها لأن في ستاندرد تجي معها شهادات وسيرتيفيكتس، وفي سعر معين عالمي متعارف عليه بالأحجار. الألماس الصغير صح تقل قيمته. الذهب ما تقل قيمته، الذهب تزيد قيمته، حتى لو هو مستعمل راح يشترونه منك على وزنه، على سعر السوق على وزنه. فالذهب أحسنت. الذهب ذخر لو كان نتفة ذخر. أبرار في مسجات، لأن أنتم يعني طبعا لكم اكسبيرينس بالموضوع. في مسج تبين توصلين حق الناس، أو البنت لما تروح تشتري، هل شايفة أن أنت في نصيحة تبين تعطينها؟ يمكن ما أقدر أسميها نصايح، يمكن أقدر أسميها وعي أكثر من ما أنها هي نصايح. الأشياء اللي واجهتها وأحس إن لازم شوية الناس توعى عليها، إن إحنا صح إن بنات كويتيات وحتى شباب كويتيين قاعد نصمم مجوهرات. إحنا مصممين، أنا مو بياعة، أنا مصممة. I'm selling you my design، تعبي وساعاتي وشغلي. مثل ما أنت لما تيجي عندي زباين قاعد يقولوا لي يبون يصممون البيوت، أنا معمارية بالنهاية. قاعد تدفع الفلوس على التصميم، وقاعد تدفع الفلوس على بيتك اللي قاعد تسويه، مو قاعد أعطيك بيت، قاعد أعطيك تصميم البيت. نفس الشيء بالمجوهرات، أنا قاعد أعطيك قطعة مجوهرات، بس لازم أنت تقدر تصميم. الناس بالكويت قاعد يقولوا لك ما شاء الله تبارك الرحمن، يقولوا لك مشكشكين ماركات دافعين عليها بالآلاف، وأنتي تكاسبك على شنو؟ بالنهاية هو مصمم، العالمي مصمم، وترى هم أنا مصممة، وأنا بنت ديرتك مصممة، تعبت ودرست واجتهدت، وقاعد ياخذ من وقتي وقاعد ياخذ من جهدي، وقاعد أسوي حق روحي اسم عالمي. أبي هالفرصة، أبي إني أنا أوصل للعالمية
حالي من حال كبار الماركات، ليش لا؟ هم مو أحسن مني. أكبرها بدوا كانوا ينظمون الورشات، كانوا يشتغل عامل بالورشة، والحين they're the biggest industries ونيم هولدرز بالعالم بالمجوهرات. فلما تيجي زبونة تسألني كم جرام فيها، أقول لها أقدر أقول لك كم جرام فيها، بس أنا مو قاعدة أبيعك الجرام، أنا قاعدة أبيعك ديزاينر بيس، قاعدة أبيعك قطعة مصممة تقدرين تروحين تصبين عليها. وهذا الشيء قاعد يصير، وأنا قاعدة أدش ورشات وأشوف سكرين كابتشرز وتصاميم منسوقة على الورشات وقاعد يصبون يعني قاعد يصبون بالعشرات منها. بس ريسبكت الديزاين. يعني أنا من زمان ما أشجع اللي يشترون أشياء تشبه، ما بيقول تقليد، تشبه ماركات معينة، لأن أحس إن أنا قاعدة أهين المصمم اللي اشتغل وتعب، حتى لو هو سعره غالي. ما أشتري الغالي، لو أنا I can't afford it ما أشتري الغالي، بس ما أهينه وأشتري الناس اللي قاعد يحاولون على تعبه يغلونه. فنفس الشيء أنا أبي الناس تقدر تصميمي لو كان بسيط، لو كان سمبل، لو كان ناعم مثل ما قلت، بس أنا اجتهدت فيه. أنا سافرت ويت الأحجار، أنا سافرت ويت السلاسل، وأنا جابلت واشتغلت ورحت الورشة، وأنا يومياً أروح الورشة وأقعد على راسهم. فأبي الناس تبدي تستوعب هالشيء، إحنا مصممين، إحنا مو بياعين. خلينا نمشي شوية. الوقت اللي تاخذينه مثلا بالخاتم الصغير أو الدبلة، فأنت نبي نوري شوية، نوري الناس إيش كثر ياخذ قاعد ياخذ مني وايد. ليش؟ لأن أنا أشتغل يمكن مخي شغال على أكثر من طريقة بالشغل، لأني معمارية. مرات يكون عندي تصميم ولازم ألاقي الأحجار حق التصميم. مرات لا، أنا رايحة مسافرة قاعدة أشتري أحجار ولقيت حجر أول مرة أشوفها، ما استخدمتها من قبل بس أبي أستخدمها. فمرات لا، يكون عندي شيء أصممه. فهذا جانب ثاني، إنه من يا قبل البيضة ولا الدياية. مرات التصميم يا قبل الحجر، مرات الحجر يا قبل التصميم. شيء ثالث بعد لما أسوي إن إذا جت لي وحدة قالت لي أنا أبي سبيشل ثاني، أبي شيء خاص حقي، أنا عندي يا عندها حجر يا تبي حجر، فلازم أصمم لها هي شيء خاص. وهذا أهم شيء وايد ممتع. فأنت ياخذ منك وقت إنك تصمم وتسافر تلاقي أحجار، هذا وقت وجهد وتعب ومصاريف. ياخذ منك وقت إذا أنت عندك الأحجار وتبي تفكر لها بتصميم، فأقعد. طبعاً التصميم ما يطلع لك بيوم وليلة، وحتى إذا طلع لك بيوم وليلة ومرات بلا يطلع تصميم، لا الحين عندي تصميم بسرعة بسويه، بالشغل تغير يموديفاي، تعدل عليه، تطور عليه، وهذا قاعد ياخذ منك جهد حتى بالورشة وبرا الورشة. أنا كمعمارية أنا ما درست مجوهرات، ما اشتغلت بإيدي بالمجوهرات. أنا ببالي شيء أصممه، أروح الورشة يقول لي أوكي تصميم صح، بس بالذهب ما يصير. مثل ما معماري صمم شيء ويا الستركتشرال انجينير قال له بالأحلام وما راح يطبق هالشيء. بالضبط نفس الشيء، أصمم خاتم لو كان بسيط، هم اللي بالورشة أدرى مني بالمعدن اللي يشتغلون فيه. فلما يجي ويقول لي ما يصير، ريديزاين، صمم مرة ثانية ويجي نفس فكرتك صيغها بطريقة ثانية عشان هو يقدر يطبق لك إياها. غير لما يجي لك هم ثالث حالة اللي لك واحد يبي تصميم خاص، وأنا بالتصاميم الخاصة وايد أحب أسويها personalized. يعني وايد أحب لما الواحد يلبسها يدري إن هي حقه، شخصيته حقه وماكو. وحتى لو شخص ثاني لبسها تقول mean nothing حق الشخص الثاني، nothing. أصلاً ما يعني كذا مرة صممت خواتم داخلها أسامي الزوج والزوجة، فعطى الخاتم حق أحد ثاني ما يقدر يلبسها، ما يصير يلبسها. عدد أحجار معينة طابق مع عدد عيالهم، بس هم يدرون بهالمسج، بس هم يدرون بهالديتيل. شخص ثاني يلبسها ما راح يدري بهالديتيل وما راح تكون عانيت له أي شيء. أبرار أبي بصراحة، وين البنت الكويتية بالأناقة وبالذوق؟ لأن أنت مجال جماس مجوهرات، كلمينا عنها شوي. البنت الكويتية من بيت كل بنات العالم جريئة، وجرأتها تخليها سباقة بكل شيء، بالذوق، بالفاشن، بالموضة. احنا بناتنا الحمد لله على النعمة اللي عايشين فيها في الدولة الصراحة. يعني
ما أتخيل إني أقدر أعيش بأي مكان ثاني مع عائلة ثانية بأسرة ثانية بديرة ثانية وتكون عندي هالحرية. أنا بنية بس أنا عندي كل الإمكانيات اللي أبيها. وأقول هالشيء بصراحة، وأمس قاعد أتناقش مع بنات سعوديات ضيوف جايين لي بنفس الموضوع، إن إحنا بالخليج وخاصة بالكويت عندنا حريات نحسد عليها صراحة. البنية تقدر تشتغل، تقدر تدرس، تقدر تكون اللي تبيه ليمتلس، ما عندنا أي حد يحد البنية، إحنا نحط حدودنا. البنية تقول لك ما أقدر، هي حاطة الحد حدودها، مو الدولة حطت لها الحد، مو أسرتها حطت لها الحد، هي حاطة الحد حدودها. إحنا عندنا المادة، عندنا إذا نبي ندرس نقدر ندرس اللي نبي، نقدر نسافر، نقدر نسعى، أهلنا يشجعونا، أسرتنا تشجعنا، دولتنا تشجعنا. والله أنا شايف في تاتش إسلامي ساعات. شنو القصة في آيات؟ في مجموعة آيات وايد مختارة غير عن المعتاد، غير معتادة. هي أكثر شيء الآيات اللي صادفتني بحياتي بمواقف وعرفت تفسيرها إن لا بعد ثاني إحنا ما كنا عارفينه. غير مثلاً على حبي اللي أنا لابستها الحين، يعني هي ويطعمون الطعام على حبه. فأنت هي أنا بالنسبة لي أنا كل شيء بالدنيا أنت لازم تسويه على حبه. صح. بس ما أتوقع أنه يحتاج تسوي أكثر من شيء. صح. لو أنت تمشي بحياتك كل شيء تسويه على حب الله سبحانه وتعالى، صح. ما راح تسوي ولا شيء غلط. صح. ما راح تسوي ولا شيء غلط. صح. فحسيت إن في مسجز أبي الناس يتذكرون، أبيهم يفكرون فيهم أكثر. لما تفكر الحين، لما الواحد تشوف على حبه ما راح أطلع نفس النظرة، ما راح تقراها أيوة يلا لا أنا بسوي كل شيء بحياتي على حب. تحبين تقولين شيء نهاية اللقاء؟ شكرا على اللقاء الرائع. نشكر قناة الصباح الإخبارية على الفرصة إن قاعد تبرزنا كشباب كويتي، تبرز مواهبنا حق العالم. حياك الله. عزيزي المشاهد، أشوفك في لقاء آخر.